صاحب القفة ولا ما؟ ازيك يا خالد، عامل ايه؟ عرفكم. ازيكم يا بنات؟ ها؟ عاملين ايه يا بنات؟ أسنان أه؟ هذا خالد هذا يضحك راجل على ولا مرأة؟ الجزائريات، قول له. شباب، طبعا، خالد، يعني عرفني مين اصدقائك؟ معانا ذكرى يا راجل ومعانا ولا مرأة؟ منال من الجزائر. شكون هذا الساعة اللي معانا، مرأة ذكرى ولا وايه؟ راجل؟ الجزائر. أعرفك على منال وذكرى. منال يعني ستي جدا جدا محترمة. اكيد طبعا، طالما انت يعني إذا مثلا مسكتك في زاوية أنا ماني شغل. انا بقول لك طالما انت عارفها ولسه بمدح فيها، ايه اللي مسكتك في زاوية دي بقى؟ ما بتغلطش. يعني ما إذا تغلطش. صاحبتك تحكم عليك. تعالى. إيه ده؟ تكبيس. كمل يا شكرا، كمل يا. وجهك بريء على صوتك، والله يعني ما بيليق صوتك مع وجهك. الحمد لله، هذا من فضل والله ربنا. وجهك هذا بريء بالك جدا. هذا كاش فلتر في التيك توك. فلتر في التيك توك. مم. ايه رايك تجربيه؟ عطاني. متحول جنسي انت يا مالا. اذا كان هو موجود يعني. روح عطاهولي، عطاهولي. يعني ايه؟ يعني هذا راجل. ايه؟ رجال خلاص، قالوا لنا باللي انت رجال صاي. لا، انا مش رجال، انا بنت. والصوت هذا تاع راجل ولا mix؟ انت سما بدلت كلش، خليت غير ال paramètres تاع انا la voix. بنت، بس انا تعبانة شوية بس. علاه تعبان؟ خالد عارف الموضوع كله. يا اخي ذبحنا هذا من عرفته، يقول بس ينزلون لي اسد اطلع صوت البنت اللي فيني. انا بنت ويحلف عظيم انه بنت. شو تشوفون انتم، بنت ولا رجال؟ انت ذبحني. بل بنت. انت بنت ولا رجال؟ هذا راهو يعرف. والله خالد. والله بنت، بس صوتي بيرجع باسد او تيك توك يونيفرس. اما لا، خليه يقعد كيما هكا ويقعد متحول كيما راك، الله لا يردو صوتك هذا. لا اقعد بعد منا. الشر يا عم، مش في منال. والله غير والله لا غير بجد هذه مش هايلة. طبيعية، انت مش طبيعية على فكرة، انت مش طبيعية. انت اللي موش طبيعي، تحوس على اسد باش يولي الصوت، خليه عزرين وما يسحقوه. ايوه. خليه يقعد. والله حرام عليكم يا اخي، في ايه؟ دخلنا فيه ولا كيفاه؟ ربنا يسامحكم، ربنا يسامحكم. ربنا يسامحك واه. بجد ربنا يسامحك على اللي انت بتعمليه فيا، انت السبب يا خالد. انا مالي شغل. انت السبب. انت خفيه صوتك، طلعي صوتك، ليه تجيبي لا نفسك خلي المشاكل؟ خليه الصوت على روحه، هو حوس على اسد، اش بيك نتايا؟ ان شاء الله ربنا يبعت لي حد يرمي لي اسد اكسر بيه عيونكم كلكم. الطلبة تاعكم جاية في style شفتي الطلبة تاعهم moderne، ماشي كيما حنا. style خلاف طلبه. إيه. طاي طاي. ايه حنا المستفز ده؟ حنا شوية هذه طاي طاي، نرجع صوتي بالاخر عباك. انا معاك تدخل ال live، كون جيت جزائري وديرها هذه تقعد حياتك بكل صوتك هكا واحد ما يدعمك. والله انا سامع كل كلامهم، بس انا مش فاهم اي حاجة. الحمد لله يا ربي. فهموا خالد، فهموا. الحمد لله انك مفاهمه يا منصورة، ما ادري منصورة. والله الحمد لله ان انا فاهم، مش كملي فاهمة، يا عشان لو انا شكراً. فاهمه كنت هعجنهم هما الاثنين لو حد فيهم بيفهم. تعجنينا قولي والله. ايوه، انتوا ما تعرفوش إن وانا عرفتي. خالد. ما جاك لا اسد ما جاك والو اختي. هلا. انا هنزل، ولما تبقى تدخلني guest استنضف خلاص، ما تجيبليش اتنين شاربين حتة ب100.